يا اهلا وسهلا، صباح الخير، شلونكم؟ طبعا رحنا اليوم بسوق الاحد، بس طبعا درجه الحرارة ذبحتنا ذبح. قديش درجه الحرارة؟ 6 درجه الحرارة، وطالعين من الساعة 4 الصبح، وحاليا الساعة 7:30، وهذا اول فيديو راح نكون سويه بسوق الاحد، وراح نفتح وراح نحاول نبيع الاغراض اللي اليوم جايبيها. جايبين هواية اشياء، بشار جايب شغلات تختلف عن شغلات مالتي، ملابس هواي هسه تشوفوها. وعبينا form هاي مشان بالاغراض اللي جايبينها رحنا، فنقول let's go. جعفر رايح وجاي good morning good morning، وواقف وبال line وبالسيرة good morning good morning، let's go let's go حبيبي. طبعا هسه رحنا بالسيرة رحنا على مود ناخذ دور، ما اي لازم ناخذ مكان ايه وندخل، لان احنا شغلاتنا كلها جديدة اليوم، كلها جديد ماكو مستعمل بعد. هلا بابا الجديد، سوق الاغنياء راح نسوي، مو سوق الفقراء. هذاك الحجي هناك شايل عصاي، فذكرني هذاك الحجي اللي هناك باهالي حلب من يمشوا بالشارع بايدهم عكازه، عصاية هي كبراتها وانت ماشي من يمه يليخك ضربه. يوم لك يوم عليك، راح يجيك يوم انت قبل ان شاء الله. جعفر شاف صديقه قال شنو هسه من يشوفني شنو؟ اي البرتقال، صديقنا هنا. شو توزع برتقال انت حبيبي كاين؟ مو بعدي شجرة مال البرتقال شايفها يمكن. هاي شنو كيس البرتقال اللي اعطيتني اياه؟ جعفر جاهز؟ جاهز. اي بعد يعني تقريبا طولنا هنا نص ساعة. اي اخذنا موقعين هنا، وهسه راح نروح اخترنا الاماكن. ليش هيك عامله zoom على وجهك؟ وهسه جاهزين لنروح نستعرض بالبضاعه. الكاميرا تحبني. الكاميرا she's love you. وهسه خلصنا ورايحين نبرك بال spot مال ال sale. Let's go. Oh let's go. جعفر بركتنا بمكان كلش ضيق، باع يعني اكو عصت السيارة ماكو مجال، حتى منها انضربت السيارة. تعال تعال طلعني، تعال. ضربة خفيفة bro، ما بيها شيء، ما بيها شيء، بس هيك حفز بسيطة هنا، ما فيها شيء، بسيطة. قلت لي سايق من سوق الأحد، ما شو جيت ترجع السيارة. شو لا اطلعها. طب okay الا طخها. لا طيب روح طلع حجة. اي روح. ثاني مرة لا تعاندني، ممكن تسكر الغطا مالتك؟ ليش؟ بس هيك سكره ثواني. Okay؟ حفرجيك سيارة مين عرض، تعال. Okay مو تقول سيارتك عرض؟ تعال شوف العرض. اي تعال شوف، باع عرض هاي وباع عرض هذيك. بابا الانفنتي اعرض منها. ورا السائق، تعتمد على السائق هي. اي وشو ما طببتها؟ شو ما طببتها؟ تعال هنا حبيبي. حشرتها لا ما حشرتها. شو من قلت لك رجع سيارتك الطب، ليش رجعت سيارتك الطب؟ انت لو مبرك هنا ودعتك ما تطب السيارة. خطيه جعفر، شو اللي صار؟ انتبه يديك جعفر. تحت الباب مال السيارة وقع الميس كله، والباب اندفع على الشمسية ووقع هذا الميس. شوف شلون هسه الميس هذا كله وقع، كله انقلب. يلا الحمد لله والشكر. Oh my God، انتبه. يلا والحمد لله عملنا اول بيعتين، بعنا حذاء مثل هاد، وشو بعنا كمان؟ وبعنا بيجمه $20 ب $40. جعفر اول بيعه. جعفر اجت تقول لي صندبلايو. شو صندبلايو؟ قاريها شي انت؟ سامعها شي صندبلايو؟ اجتني وحده سالت على البوط هاد، تقول لي صندبلايو، شو صندبلايو؟ والله العظيم ما افتهمت. مين بده شاي اخضر؟ الشاي ما بعرف، هذا مال تنحيف مال علاء الدين، والله اعلم ايش هذا الشاي. يعني almost هذا الشاي expire. اي احذية. طبعا جعفر جاب لنا هاي ال media mode، هسه راح نفتحها ونشوفها. هاي لل GoPro. جعفر لل GoPro ما؟ هاي نفس هاي. ايه يعني هي تجي ال GoPro تقعد بيها وراح يصير بيها Type C على مود يعني تشحن بيها، يعني اذا عندك بنك charger مثل هسه انا رابطها مباشر على هاي الشاحنة متواصلة مربوطة. لو تعوفها من الصبح ليل تشتغل تظل مشتغله. cool. الشغلة الثانية تقدر تربط عليها مايك خارجي، شوف هسه هذا المايك، هذا مايك خارجي، هذا مايك خارجي رابط عليها. حلو، خلينا نفتحها. ليش شقيته للصندوق؟ حرامات يعني. شوف شوف على كيفك، بس على مود يعني مثلا اذا ما عجبتك او ما ردتها تقدر ترجعها. انا ما رجع فلوس كثير الحمد لله. لا تتشاقى تتشاقى. طلع من هنا، افتحها. يا معاود شلون هاي تنفتح؟ اول شيء هاي هيجي هيجي وتجرها على كيفك على كيفك. اي ما راح اكسرها. اعطيني هذا، ما تعطيني انا بتاعك، انا اعلمك عليها. بشار اعطيني. ايه كسرها، كسرت. لا بالعباس لا. اول مرة افتح القواق مفتوح. Memory ما جايب. هسه احط له memory. شنو؟ SD card error، فرمته فرمته. هو بالكاميرا فرمته. ما تقرا 1 تيرا، عندي 1 تيرا. اوه عندك 1 تيرا؟ ايه 1 تيرا. ايوه. تريده؟ بيع لي اياه. ابيع لك اياه. والله. بيش تاخذه؟ ما اعرف، نطلع سعره ايش قد واحسب لي اقل من السوق. خلاص خذها ب $40. ها هي. اشتريته، بس خلينا نشوف كاميرته تصير عليه لو لا. اذا ما تصير عليه شو اسوي بي 1 تيرا؟ اذا كاميرتك ما تاخذ 1 تيرا انا ايش علي؟ شو تبيعها هيك يعني انت؟ انا كاميرتي ما اخذت 1 تيرا. okay خلينا نشوف ال GoPro 11 تصير عليه، يمكن نسوي 1 تيرا. اكو memory مفقود. يعني انا وجعفر ما شاء الله كانت اليوم خوش تجربه. اي. بس الصراحة احنا حسينا، انا حاسس انه فاضي يعني محل ما نحن. شنو هو الفاضي؟ الناس ما لا هو اكو ناس 12 ونص. هذا شلون؟ جاي تلملم؟ لا والله بدي اروح. شغله جاي فيها هي ما اسوق لها احد. شلون؟ حاليا الساعة بالوحدة الظهر. كم قطعة بعد بشار؟ بعد قطعتين ويمكن بالغلط. لا الحمد لله، يعني هي كتجربة انا والله ماشي يعني الحمد لله، يعني انه كتجربة بالنسبة لي عادية. بس اول اشي لا سايزات ماكو، يعني سايزات ماكو الا انا اضطروا يعني 3 اكزات large short، يعني العاشرة ما اعطيني تقعد بالشورت. This is 50. هاي خلاص خليه يطفر، خليه يطفر، اساس انا كسبان منه يعني. خليه يطفر، انا بطفره. اقول له ما للبيع كمان، اقول له مو للبيع. واحد هدول مال الشعر هدول مستعملين. اي والله عندي هواية منهم، تعرف ايش قد عندي؟ لا بشرفك والله باكر اجيب عندك. يا موديلات؟ كلها من الاصليات، من هذا مثل هذا كله top. العاد بشتري منك. اي power charge، هيا power charge. اي انت صدق تريد واحد. اي صح. انا اقول ليش ما تاخذ هذا صغير احسن لك يعني. اكو هذا كمان. اوه هذا الصغير هذا؟ اي خذه صغير على مود تخليه بجيبك مثلا وتطلع مكان. هذا ايش قد هذا؟ شوف الواطيه مالته ايش قد. يعني الامبيريه مالته. او حلو هذا هو الكيبل مالته يجي. اي بس مو ناقد، ما في TFC. هذا حلو، هذا حلو. ايه بس ما فيه TFC. Type C؟ Type C. Type C USB، ال GoPro الكاميرات كلها USB. How much is this one? 15. 15. Yes. No لا لازم يكون فيه TFC حبيبي. يعني شوف like this one. تلزمني انا افترض اريد اشحن iPhone. You have one type C not USB. Out. No but small no. No, I think only this one. Okay, well thank you. Yeah. Thank you. Hi. How much this one? How much? 12. 12? Wow. Okay, thank you. جعفر. لكن حق ابو المر $6 حق $12 عنده. فالناس من تخلص هنا، اكو شغلات ما تنباع وياهم او تضل، فيكبوها هنا، فتجي الناس تاخذها وتلمها. ها جعفر، لا ممشي هنا وانت من قبل. لا، الحمد لله. بابا، هذا عنده احذيه، تعال نشوف من الاحذيه. تعال، هذا. نايك. هذا النايك، نعم، مقبول. انت المفروض ما تبوع على احذية بشار. Wow. انت ابو الاحذيه. How much this one? 500. Wow. 100 دولار. هذا Air. Wow, okay, thank you. شعجب انا 40 دولار ينهزموا. هسه انت تقول يعني نفس الشيء. حاليا الساعة 1:30 أو 1:15 هيك شيء، فالبوابة هنا تعزل الساعة 3 تقريبا. العالم الأغلبية بلش يعزل ويروح، فضي تقريبا السوق، يعني تقريبا فضي. ورحنا حبينا نروح، خلص أنا تعبت، أنا ما نايم على مود اجي اصور هالفيديو. كانت يعني تجربه بالنسبة لي، يعني معنا قطعتين، الحمد لله، احسن من ولا شيء يا جعفر. اكيد، إيه. ايه. لا، بالمستقبل يعني اكو هواي اشياء ان شاء الله يعني. ان شاء الله. Wow، دول الساعات. كلها اصلي، هذا رولكس. لا يا رولكس. Yeah, to play Wind Breaker. I want the other generation. No, not good. شد راح ابيع انا بطاريات. How much this one? $4? Okay. I wanna buy it. One. Ah, no, Two. no. It's not four. Four. What? لا حجي، ليش غيرت رايك حجي؟ حجي، ليش غيرت رايك حجي؟ No, it's seven. It's more. It's آه، come on حجي. Sorry, my friend. Come on حجي، نفس الشيء حجي، نفس الشيء. Seven. $5. No. Okay. Sorry, man. No, don't worry. ناخذ لنا فرع هيك اجيك. جعفر هذا غير رايه، شو طلعت فلوس، شاف معي دولارات، قال لي no, the difference, the difference is $7. قال لي 7 دولارات، شاف فلوسي قال لي 7 دولارات. قلت له يا بابا طير خمسه، تبيع؟ قال لي لا، قلت له طير. طبعا جعفر شاف لوحة تختص بالبايسكليتات، فما اعرف. ها جعفر، شو؟ ما اعرف، هذا وحيد القرن وراكب بايسكل وعلى رقم 39. ده انت وحيد البايسكل. No. How much? How much? No، مو للبيع. No. What no? شنو؟ ليش هاي؟ هي مو فاهمة عليك انجليزي، لا تفهم عربي. Is this yours? Yeah. Mamá. Mama, where's mama? Ah, no está, ahorita viene. يا ايه. هذا شنو هاي؟ بيش؟ Que no está la dueña. No aquí. No for sale? No. Sí, for sale, pero no, lady. تقول لك مو للبيع، البنت تقول لك مو للبيع. علي يا تحسبني اسباني، قاعد تحكي اسباني يعني. Sí, only this one. تعال خلينا نشوف هذا البايسكل. هذا اذا هسه ب 100 دولار اشتري. هاي how much this one? What? 200. يسوى. Wow. حلو. 100, I get it right now. Okay, thank you very. جعفر، تعال تعال، لازم تشتري هاي الشغلة، تعال. تعال اقول لك شغله، تعال. Oh my God، هذا نفس اللي عنا، هذا نفس اللي نبيعه، نفس الماركة. والله بيش قلنا؟ How much? 50? مو 50، 15. 15 or 50? 50. Oh wow. تعال جعفر، تعال. لا، تعال. يلا روح ارقد جعفر. ايوه، تعال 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 نشتري something، تعال. Tengo gris con negro, tengo todo gris, todo negro y beige con negro. ذاك اليوم رحت يم جعفر، tools ما عنده. خذ خذ خذ. Holy moly، guacamole. تعال تعال. حلو، هذا العشق مال الوالد جعفر. صدق يعني هاي او علبة مثل دول راح تنفعك كثير، بس مو هاي. انا بدي اشتري من هاي تجي كامله، هاي سعرها $150. اي، شوف عن اذا يعني ذولا ما عندهم شغلات top، يعني عندهم شغلات بسيطه. بس رحنا نقول عبين ما تدبر امورك فيها، يعني تلزمك تصليحها. حلو. هذا شايف مرات يعني عندك برغي يوقع شيء تشيله بيه. بيش هي؟ هذا خلينا. تعال ناخذ تنتين. شوف اكو هاي، اكو هاي، بس هاي احسن. ليش هاي احسن؟ هاي خفيفة هاي. القوة، شو بدنا بالخف؟ تعال شوف ام الخفيفة، شوف. This five. شوف بعد شكو؟ هاي مشاطة، تريد مشاطة تمشط بيها شعرك؟ قالوا لك انا زومبي او مشط بهاي؟ ليش تذكرني بزومبي؟ 245. هاي اثنين ب5 دولارات، الوحدة ب2.5 دولار، بس شنو؟ Wow، ماركة سيئة. تلبسها مرة واحدة وبعدين تودعها. Thank you. Oh my God، تعال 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 تعال. قاعد نروح نشرب لنا شيء، حلقنا يبس. زين، حلقي يبس. ماكو. You know what؟ راح ارجع اخذهم. How much this PlayStation 4? $150. $150. With that controller. Controller? 100? Huh? 100? 150. No 100. No 100. What's the last price? Huh? What is the last price? The last price, $150. That's Yeah, look. No discount today? We only have $100. Oh, well, that's good, man. Keep it. Okay. I'm gonna keep it. Thank you. ايش قلت له؟ قلت له عندي بس 100. عادي. قال له خلي ال 100 تبعك، خليها ال 100 تبعي. خلي ال 100 تبعك. هاي الفلوس اللي عندنا. Okay، تعال خلينا نشوف ايش قد سعره حاليا بالسوق يعني، لانه انا صدق اريد لي واحد. لا فعلا اريد لي واحد. كلها 250 250 250. تعال قول له 125. 130 يعطيك. Okay، تعال. Yo، excuse me، 130. I'm gonna pay $10 more than you. 130. Okay, get it for 160. Thanks, man. Appreciate it. لا يعني تعرف شنو؟ يعني من مرات احنا نشتغل هنا ننزل 5 دولارات و10 دولارات و12 دولار ننزل. يعني انت air fryer اليوم بعدها قديش؟ ب $60. ب 70، بعدين سويتها ب 50 بعتها. اي. فانت لازم انت يعني مو خلص هذا سعره. يعني هذا ال Among Us مش ناوي يعطينا هذا بس لا الغرض. تعرف ليش الحقيقه؟ هو اصلا سعره كان 209، شفته؟ بس يعني هو نزل لنا، يعني هو already منزل لك، وهو 150، ترى سعره كلش زين 150. ما بعرف. اي انا عارف. تعال اشتري بيكاتشو. ليش ما تصور؟ يعني شلبت انا اقول له حقهم $20، 25. انا وياهم ضدك. يعني انت توقف وياهم ضد، تقول نزل لك 5 دولارات هو. ما نزل 5 دولارات. لا، نزل لك 5 دولارات. ما نزل. هسه راح يرجع عليك يقول له what you say؟ تعال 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 تعال، والله تعال. على كيفك كيف. Yo bro، before bro، excuse me، حجي حجي. Before we leave. You can buy. 25. 35? Okay, give me 25 before we leave. That's the only cash I have. Tomorrow. I need to buy my beer, so. Oh. Come back tomorrow. تعرف شنو يعني معناته؟ شلون احنا قبل بالدول العربيه؟ تعال تعال. يعني شلون يعني معناته اشحتك يعني تروح يعني. لا بس ايش نسوي؟ راح نقدر نتشاقى وياه. اعرف، I know. ايه، تعال هسه نرجع له. بس انت ما راح تشتريهن يعني؟ No، انا بدي اشتريهن. انا بدي اشتريهن بس انا بابا علينا هسه شنو؟ روح. تعال تعال. يلا. بابا، what do you say? 25. 25. Bro, you know why Jesse can be famous in my channel? You're famous? Yeah, bro. I don't want to be famous. You cannot be famous anyway. All the Arab people cannot love you. FBI look for me, no. FBI look for you? Oh, pay me right now 10,000. I don't post it like in YouTube. Okay, خلاص تعال. We just was joking, bro. 25, Oh, bro, look, 25 look. is good for you, but not for me. Come on, I'm man. gonna pay for you, روح. See? Oh, no. No. لك ساعة. No. قلبه خمس مرات رجعت عليه. One and the Pikachu. This? Yeah, both for. Yeah, bro. راح اختلف عليك هسه. ايه. See? It's worth it. It's worth it. جعفر. Cheap, cheap. You have a lot of money, but it's cheap. I know. He make $1,000 a day doing Uber Black. You know, Uber Black? That's the rich people know. Yeah, but a new car, house, everything. He's famous on YouTube also too. He make money from YouTube. You have everything, but just joke with you. إيه، طيح حظنا جعفر. Only in the packet, no, it's not coming out. Yeah. من البداية وانطيت 30 دولار. لكن احنا بدنا نعمل شيء مضحك، انت تيجي تنطي له. اعرف اعرف، لا هذا لا طلع هذا على اساس انا دفعت لك يعني وكمل. والله حتى الدفعه ما طلعها مالتك. جعفر طبعا دفع الحساب بس اجى هنا. قلت له خليها، ما لازم يعني اذا ما عندك. الله الله عليك، الله عليك، الله عليك، يعني على اساس يعني تورجيني انه عندك فلوس. تعال. 100 دولار اني راح يعطيني اياهم دولارات. مو انت قلت لي محتاج عندك 100 دولارات؟ دولار انطيك اياه ال 70، انطيني 100 دولار. عندك 100 دولار؟ 3 4 5 6 7 8 9، ثلاث سبعات. ليش تضحك؟ لا لا، مو جاي، مو انا اضحك، انت تدفع اليوم، قضيه دفع. Wow. It's gonna be يلا، yes، لازم اشتري شوية napkin. ليك مو جعفر. How much this one? That one is 5. $5. And that one, the big one? Which one? That one? The one in front? We have a $6 one and a $7. No, this one, the big one. This one. That one is 6. Oh. What about the plates, the big ones? Like, Plates here. This one $5? Yes. خلاص. This one. خدنا هاي 1 2 $5, yeah? Yeah. Okay. You want it back? Yeah, please. جعفر، ضيعنا لجعفر. يعني جعفر هسه واسطك تضيع. تعال نخابر عليه. وين الكيس؟ وين الكيس؟ لك ما رحت السيارة لقيت الباب مفتوحة. لا بشرف. والله والكاميرات والدرون، والله راح قلبي. Oh my God. والله يعني قلبي. خلص امشي. زين، الباب مفتوحة، تعرف يا هي؟ هاي على اليسار. No way. مفتوحة مفتوحة يعني، والكاميرا والدرون والتليفون السامسونج. Swap me, man, getting his money. Yeah. Count it up, man. Count it Where's the money? Show me the money, bro. up. Money, man. Count it up, man. Yeah, give me the money, buddy. Give me the money, bro. Give me the money, bro. Big dog, yeah. Yeah, bro. Gangster, bro. Gangster shit. I mean, big gangster shit, man. Yeah. Have a good day, bro. I'm scared, bro, too. Do it for the YouTube, you know what I mean? Yeah. طلعت خاف اخر شيء. طلعت HR؟ قلت له gangster. الباب بعده مفتوح، شوف هذا الباب بشر كان مفتوح، يعني مفتوح. اليوم جعفر عازمنا على العصير. هذا طبيعي 100%. خلاص خلينا نجرب الطبيعي. يا طبيعي انت، ريحة مشاوي يا طبيعي. We give it strawberry. Small or large? Small. لا، for me large. One large, one small. One large, one small. شو المشاوي اللي بتبيعوها؟ ما يحكي عربي، ايش فيه؟ ما تحكي عربي؟ لا، ما يحكي عربي. زعم ترجم لي انت. بس بيد. يا ما على الله. انتو مشاوي عندكم حبيبي؟ What kind of barbecue do you have? لا تاكل من هنا بشار. بسأل. ما يحكي عربي، ايش فيك؟ 13, 14, beautiful. مو جعفر، انا ادري انه ما يحكي عربي، انا قاعد اتشاقش فيه. شو يعني؟ هذا السمول جعفر. هذا اسمه بس غير فد شيء وياه يعني. انا ما عبالي هالكبر. هناك تعال. Thank you, señor. Anytime. The chop tastes so much better. طبعا هذا ال large. خليه هنا. What I can do for you, sir? Son siete. هذا جرب الطعم. It's good, bro. Yo guys, like today Jafar, he invited me like for a drink. He paid for everything. يا هلا بجعفر، طبعا الحمد لله كانت تجربة. فبنذكركم لا تنسوا ال like والاشتراك وال subscribe وال share. وكانت تجربة شنو جعفر؟ جدا سيئة بالنسبة لبشار. جعفر.